السلام عليكم متابعين قناة الطبيعة، تحياتي لكم مجددا ومرحبا بكم في هذه الجولة وسط الطبيعة. نتمنى ينال الإعجاب ديالكم وتتابعوا حتى الأخير، وما تنسوناش دائما بالتشجيعات ديالكم والتعاليق ديالكم تشجيعا لنا على الاستمرار. ولما لا تبارطاجيو مع الأحباب ومع سماع مقطع موسيقي جميل خفيف ظريف كما كنقولوا. وتحياتي لجميع الأصدقاء وداخل المغرب وخارج المغرب، ومرحبا بكم مرة أخرى. نتمنى تشجعونا بالبارطاج والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا. كان معكم أمودو فلوج، نتمنى تشاهدوا الفيديو حتى الأخير بالإعلانات ديالو فقط تشجيعا لنا على الاستمرار. وشكرا كاملين، وتابعوا الفيديو حتى النهاية. السلام عليكم.